بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ عبد العزيز الحامد، معلم الحاسب الآلي في مدارس دار الذكر في المرحلة الثانوية لمادة حاسب وتقنية المعلومات واحد. اليوم راح نبدأ إن شاء الله في التدريب السادس للوحدة السابعة، تدريب تطبيق تحويل درجة الحرارة. راح نسوي تطبيق متكامل بإذن الله يتكلم عن تحويل درجة الحرارة، وهذا هو عندنا هو هدف واحد: تصميم برنامج بلغة الفيجوال بيسك يحول درجة الحرارة من المئوي إلى فهرنهايتي أو العكس. في مقدمة هذا التدريب لازم نعرف إنه درجة الحرارة بالفهرنهايت تساوي 9 قسمة 5 ضرب درجة الحرارة بالمئوي والكل زائد 32، والعكس أيضا اللي هي درجة الحرارة بالمئوي تساوي 5 قسمة 9 ضرب درجة الحرارة بالفهرنهايتي ناقص 32. هذه العمليات الحسابية اللي راح نستعملها في تدريبنا اليوم بإذن الله. نجي على خطوات التدريب. الآن في خطوات التدريب حنبدأ في التصميم الورقي. التصميم الورقي هذا اللي تعلمناه في الجزء النظري، وكان في وحدة صياغة حل المسائل اللي كانت 3 خطوات أساسية، اللي هي فهم المسألة وتحديد عناصرها وكتابة الخطوات الخوارزمية وأخيرا رسم مخططات الانسياب. حنبدأ أول شيء في صياغة حل المسألة اللي هو التحليل والفهم. عندنا مخرجات للبرنامج، احنا نبغى نخرج في البرنامج هذا درجة الحرارة بالفهرنهايت أو بالمئوي حسب اختيار المستخدم. ثاني شيء المدخلات حتكون من المستخدم اللي هي درجة الحرارة بالمئوي أو بالفهرنهايت حسب اللي يختار المستخدم في البرنامج، وراح نرمز لها بالرمز دي. عملية المعالجة حتكون قانون التحويل اللي قبل شوية اطلعنا عليه، اللي هو درجة الحرارة بالفahrenheit يساوي 9 قسمة 5 ضرب تي اللي رمزنا لها بدرجة الحرارة الكل زائد 32. وأيضا عندنا درجة الحرارة بالمئوي اللي هي 5 قسمة 9 ضرب تي ناقص 32. حلوين حلوين. الآن ننتقل لكتابة الخطوات الخوارزمية. بعد ما فهمنا المسألة وحللنا العناصر اللي نبغاها، نجي نكتب الخطوات الخوارزمية، وزي ما احنا متعودين ومتعلمين إنه خطوات الخوارزم تكون عبارة عن أوامر واضحة وخطوات متسلسلة منطقيا تؤدي في النهاية إلى الحل. هنكتب الخطوات الخوارزمية كالتالي: ألف، اختار عملية التحويل بالمئوي أو بالفهرنهايت. هنا عندنا حالتين، يا إنه بالمئوي يا إنه بالفهرنهايت. باء، أدخل درجة الحرارة اللي رمزنا لها بالرمز دي. جيم، أحسب عملية، وهنا عملية الحساب حتكون شقين، احسب عملية التحويل حسب اختيار المستخدم اللي هي اجعل درجة الحرارة بالفهرنهايت 9 قسمة 5 ضرب دي زائد 32، لا ننسى الأقواس. أو اجعل درجة الحرارة بالمئوي 5 قسمة 9 ضرب دي ناقص 32، وهذه كلها حسب اختيار المستخدم. أخيرا وليس آخرا اللي هي أطبع النتيجة ثم نحط الخطوة النهائية وهي خطوة النهاية. الآن الخطوات هذه نبغى نحولها إلى مخطط انسيابي، وزي ما احنا عارفين تعريف المخطط الانسيابي اللي هو تحويل الخطوات الخوارزمية إلى مخطط أو رسم بياني يسمى المخطط الانسيابي. طبعا زي ما كلنا نعرف إنه علامة البداية هي علامة بيضاوية نكتب داخلها بداية، ثم متوازي أضلاع للإدخال والإخراج. حيظهر لنا مرة ثانية هنا في الإخراج نكتب داخل الإدخال أمر الإدخال الذي هو أدخل درجة الحرارة دي، ثم عندنا عملية قرار اللي حتكون هل تريد التحويل من فahrenheit إلى المئوي؟ نعم، إذا أعطيه درجة المئوي اللي هي 5 قسمة 9. وإذا كان لا معناته العكس، حيعطي درجة الحرارة بالفهرنهايت أو قانونها للتحويل من المئوي إلى فهرنهايتي. ثم ينتهي القرار بعملية التوصيلة التي توصلنا إلى المخرجات، وهي اطبع النتيجة.
وأيضا لدينا الشكل البيضاوي وهو النهاية. الآن انتهينا من التصميم الورقي، ننتقل إلى التصميم العملي على برنامج فيجوال بيسك ستوديو. التصميم العملي حيكون التصميم كالتالي: حيكون عندنا مسج جروب بوكس، داخله راديو بوتون الأولى لاختيار المئوي، والراديو بوتون الثانية لاختيار الفهرنهايت. ثم حيكون عندنا 2 بوتونز. البوتون الأول حيكون لإدخال درجة الحرارة، البوتون الثاني حيكون للتحويل ونتيجة التحويل حتظهر لنا سواء هنا أو هنا. طبعا إذا المستخدم اختار أنه يحول درجة الحرارة بالفهرنهايت إلى مئوي، حتظهر الدرجة اللي أدخلها هنا والدرجة المحولة هنا. إذا كانت العكس حتظهر الدرجة المئوية اللي أدخلها هنا والدرجة المحولة هنا. يعني في كلا الحالتين حتظهر درجات في الجهتين، سواء اللي أدخلها المستخدم أو الدرجة المحولة. ثم بعد التصميم، طبعا عشان الوقت احنا اختصرنا الوقت وصممنا التصميم في وقت سابق، وطبعا التصميم هذا هو جاهز، تم تعديل الأسماء من التكست وتم ترتيب الأيقونات والأدوات جميعها بالترتيب السليم. ثم بعد ذلك ننتقل إلى عملية البرمجة. عملية البرمجة حتكون على شقين. أول جملة برمجية حتكون في أدخل درجة الحرارة للطلب من المستخدم بإدخال درجة الحرارة، وقبل إدخال درجة الحرارة اللي هي حتكون المعرف اللي حيدخل فيه المستخدم درجة الحرارة، حنعرف DIM دي as single. هذه أول جملة حتكون للتعريف بالمتغير دي اللي هو degree اللي عرفناه في الخطوات الخوارزمية. ثم نجي على داخل البوتون الأول اللي هو هذا private sub button 1، نيجي نكتب داخله اللي هي D1 input box. زي ما كلنا نعرف انها تظهر رسالة المستخدم يدخل فيها بعض البيانات، حندخل بعض البيانات اللي هي ادخل درجة الحرارة. داخل الرسالة هذه هو حيدخل درجة الحرارة اللي راح تتخزن في الدي. بكذا انتهينا من البوتون الأول وهو لإدخال درجة الحرارة. ثم عندنا بوتون التحويل، نضغط دبل كليك على بوتون التحويل ثم نبدأ نكتب الاف كونديشن اللي حتكون اما اختار اذا كان درجة الحرارة بالمئوي او درجة الحرارة بالفهرنهايت. طبعا هذا راديو بوتون 1 وهذا راديو بوتون 2 عشان حنكتب برمج الان. راديو بوتون 1 تشيك، راديو بوتون الاول حط الاول نفس اللي هو ادخله، لكن التكست بوكس الثاني تكست بوكس 2 ادخل فيه العملية الحسابية هذه باخراجها في التكست بوكس الثاني اللي هي المحولة، والعكس يصير في البوتن الثاني اذا كان اختار. نيجي على التكست بوكس 2 ندخل العملية الحسابية، ندخل اللي هو ادخله اللي هو بالفahrenheit، وفي المئوي اللي هو التكست بوكس 1 حندخل العملية الحسابية للتحويل من فahrenheit إلى مئوي. نكون انهينا الاف كونديشن، لازم ننهيها بالانت اف، وبكذا نكون انهينا البرمجة داخل برمجة التحويل. لم يتبقى لنا سوى تجربة البرنامج الآن. بسم الله نجرب البرنامج. الآن فتح لنا البرنامج، نبى نحول بالمئوي إلى فهرنهايتي، ندخل درجة الحرارة مثلا 50 درجة مئوية، حنشوف كم تكون بالفهرنهايت. نجي على التحويل اللي هي احنا ادخلنا درجة الحرارة بالفهرنهايت حتكون مثلا 50، كم حتكون بالمئوي؟ إذا كانت درجة الحرارة بالمئوي 50 حتكون 122 بالفهرنهايت. إذا أردت تحويل من درجة حرارة فahrenheit إلى مئوي تدخل
كم تعطينا بالمئوي؟ 50 فهرنهايت 10 بالمئوي. إذا نضغط درجة بالفهرنهايت ندخل درجة الحرارة المئوية اللي هي 50 حتكون 122 بالفهرنهايت.